اعزائي المشاهدين، اليوم عندنا موهبة كلش حلوة، خلينا نشوف شنو موهبته حسوني. انا موهبتي اغني وهلا صوتوني. يلا شو سمعنا حبيبي؟ صافن بحبك اني. لك دروح، فشلتنا قدام المشاهدين، هي هاي هم موهبة؟ هلا وسيت، ممكن صوره وياك لان انا من متابعينك. يا اعزائنا المشاهدين، هذا من متابعيني يريد ياخذ وياي صوره. يلا اعطيني جهازك. يا هذا جهازك برمز، افتح لي اياه. اي صار ست، هاك. هذا عم نظافة واقف ورانا، خرب الصورة. ست، ممكن سؤال؟ جواب عيني. لو مو احنا منو ينظف زبالتك؟ ايش بيه؟ انا انظفها، عايزه دين، عايزه رجلين. ها هسه كلام صحيح، لازمي كنس بسرعة. اي صار.